ما بدك تفكر فيني أنا، فكر بآشي. طلع قدامك وانت عم تسوق، وسوق على مهل، ما في داعي للعجلة. ايه؟ بتتأمري علي مثل آشي. وانت بتتصرف مثل آشي.